أبو مالك التلي، ما يسمى أمير تنظيم جبهة النصرة في القلمون، هو الذي يدعي أنه يقاتل لإعلاء دين الإسلام ونصرته، انكشف قناعه وتبين أنه بطل لفضيحة جنسية وجرائم وتزوير وقتل، فضيحة جديدة في فيديو تناقلته مواقع التواصل الاجتماعي. فضائح من يسمى بأمير النصرة لا تقتصر على الجنسية منها، بل على تصفية أبناء مدينته لاتهام الجيش العربي السوري بذلك وبهدف افتعال الفتنة. المسيرة التي جرت بتاريخ 24 من الشهر الثامن عام 2014 والتي طالبت بإخراج جبهة النصرة من منطقة التل كان لها نصيب من إرهاب أبو مالك، والتسجيل الصوتي التالي يؤكد ذلك. بالمسيرة. طيب ماشي شيخ. شوف شيخ، ترى والله العظيم إذا هلا ما اشتغلنا شيخ أقسم بالله لحتى يعني كارثة شيخ. يعني هذا مثل الشيخ بدر الخطيب وهذا عزه، فوت واحد شيخ انغماسي بحزام ومعه مسدس يفوت ينقي هذول الأشخاص عزه بدر أي واحد دغري يقتلهم 3-4. أبو حسام جاموس يقتلهم كلياتهم ويسحب الحزام وينفرد على جنب، حدا قرب عليه ينفذ فيهم. طيب ماشي شيخ ماشي. شيخ ترى هلا خطرة والله، خلي تقلب بالبلد شيخ تضرب 60 عمره شيخ ما تكون. طيب ماشي شيخ ماشي. التسجيل الصوتي الثاني طلب فيه أبو مالك التلي من أحد معاونيه أسماء الانتحاريين الذين سينفذون عملياته الإجرامية بحق الأبرياء في لبنان وسوريا، الأمر الذي يؤكد لمن يتناسى أو يتجاهل أن جبهة النصرة إرهابية وأنها وراء سفك الدماء في المنطقة. شو مش عارف مع هذول؟ الو ايه معك. طيب شيخ، هلا بالنسبه للاستشهاديين في ابو تراب وابو خباب، بس ابو خباب اذا الشغل ليلي شيخ ما راح يمشي حاله شيخ. ايه في ابو اسلام اللبناني وابو الوليد وابو عمر الزرقاوي وابو علي هاون. نزل لتحت. يلا ان شاء الله. هلا ببعثهم لك مع ابو الوليد نازل لتحت. عمول ابو البراء الطفيل. ابو البراء ايوه. ايه هذا شيخ خلي علاقته معي انا بشكل مباشر، انت شو ما بيجي لعندك ولا روح لعند ابو مالك. هذا ابو البراء تبع المعرة؟ لا تبع طفيل. ابو البراء تبع طفيل. طيب هلا ابو خالد اذا هو حدك جاهل بس اني ما عم بسمع عليك ولا شيء شيخ، ما بعرف. طيب رايح ارسل لك رساله. وبالطبع كل من يمتهن الإرهاب قادر أيضا على التزوير. الو السلام عليكم. مرحبا عمي. لا رحمك الله. عمي جزيرة هذه في مقطع فيديو العملية الاستشهادية بعثوه بنشره قناة. هل مفكرين الحكاية اللعبة يعني؟ ما بعرف والله هيك عاد. طيب عندك ابو قتيبة شيخ قول له هيك نصير نعطيك المقطع عنده. طيب شو بدي اقول لك شيخ، هلا ما صار هالاشتباك ومعركة ما؟ بلا صار شيخ بس في زاوية واحدة، يعني زاوية واحدة وضربنا عليهم 9 قذائف جبابة وضربنا عليهم خلص طمنتني. مشان ما هلا يطلعوا الاعلاميين يكذبوني. لا شيخ هذا كله حتى مصور كله. خلص الله يجزاك خير. هذا كلام الطيب لانه ما ضل كلام عن خلاص انا عيني يلا. نزل صورة شيخ ونزل صورة من غير شخص ما استهداف شو اسمه. ويفضح تسجيل صوتي مطول عرض ضمن الفيديو محادثات جنسية لا أخلاقية جرت بين أبو مالك وإحدى عشيقاته التي يستمد منها الأخبار والمعلومات عن التنسيقيات، كما تخبره بأن بلدات جبعدين والتواني ومعرونة رفعت العلم السوري. واو أهل جبعدين حاطين علم بجبعدين والتواني اللي أنا مرأت يعني من الطريق هذا كله مدهن كل العلم السوري كله. من يسمى بأمير جبهة النصرة يدعي حمل راية الجهاد لإعلاء كلمة الإسلام، وهو في الحقيقة خريج معاهد الدعارة والرذيلة التي نشأ في كنفها. الإسلام ليس منبرا لمن ابتدع نهج الرذائل واعتنق القتل له. فضائح كثيرة التصقت بمن يدعون الإسلام وهم براء منه. أصحاب الرايات السوداء كقلوبهم كشفوا، فإن الدين من هكذا بشر.